مرحبا، كيفكن؟ إن شاء الله كل شي تمام. أنا مها وهيدا البودكاست لكل الأشخاص يلي عم يتعلموا عربي وبدن يسمعوا شي بالعربي باللهجة اللبنانية. جربوا تفهموا شو عم بحكي، وأكيد فيكن تقرأوا الترجمة بالإنجليش أو بأي لغة تانية. اليوم بدنا نحكي عن موضوع كتير حلو، هو النقل. شو يعني النقل؟ نقل يعني ترانسبور. فأنا رح خبركن كيف الناس بتتنقل عادةً، يعني كيف بتروح عالشغل، عالبيت، عالمطعم، عالكافيه، لعند الحكيم. ورح نحكي كمان عن النقل بلبنان وبروسيا، يعني بدنا نعمل مقارنة. ورح نحكي كيف كل شي بروسيا كتير غير عن لبنان. يلا جاهزين؟ خلينا نبلش. لبنان بلد كتير صغير وكتير فقير، يعني ما عنا مصاري كتير، فعشان هيك ما في عنا وسائل نقل كتير. ما عنا مترو وما عنا قطار، عنا بس تاكسي وباص أو فان. نحنا منقول فان، قليل ما منقول باص بلبنان. وأكيد كمان عنا السيارات الخاصة. هون بلبنان الناس عادة لما بدها تروح عالشغل أو عالبيت أو عالمطعم، أكيد إذا عندن سيارة هن بيروحوا بالسيارة. بس إذا ما كان عندن سيارة لإلن، هن ممكن يروحوا بالتاكسي. هلأ هون بلبنان نحنا منقول سيرفيس. هلأ رح أقول شو يعني تاكسي وشو يعني سيرفيس، لأنه مش نفس الشي. هلأ أول شي السيرفيس. سيرفيس يعني لما نحنا ناخد سيارة، وممكن يكون في معنا ناس تانية بالسيارة، يعني السيارة مش بس لإلنا، كمان ممكن يطلع معنا ناس بالسيارة. فعشان هيك السيرفيس عادة بيكون أرخص من التاكسي. وأنا مش كتير بحب السيرفيس، لأنه أوقات لما نطلع بالسيرفيس وإذا كانت السيارة فاضية، فنحن ممكن ننطر شوية وقت ليجي ناس وتطلع معنا بالسيارة. وكمان حتى لو نحن مشينا، يعني حتى لما تمشي السيارة ممكن مش دغري نوصل محل ما نحن رايحين. أوكي، يعني ممكن التاكسي أو السيرفيس، ممكن السيرفيس يوصل الناس يلي معنا بالسيارة قبلنا، حسب إذا هن شغلن قريب أو أقرب من شغلنا، ساعتها التاكسي بيوصّل هيدول الناس قبلنا، حسب مين أقرب ومين أبعد. فهيدا هو السيرفيس. يعني السيرفيس بلبنان متل الcarpooling. تاكسي، لمّا نقول تاكسي، تاكسي يعني لمّا نطلب سيارة بس لإلنا وما بيكون في بالسيارة معنا حدا تاني، فعشان هيك التاكسي عادةً أغلى من السيرفيس. وهلأ بلبنان يعني التاكسي أو سيرفيس مش كتير سهل ومش كتير يعني شي حلو، لأنه ما في كتير applications لهيدا الشي. هلأ أكيد بالمدينة أسهل، يعني إذا نحن عايشين بمدينة متل صيدا أو بيروت، التاكسي أو السيرفيس أسهل، لأنه في كتير شركات ونحن فينا نطلب تاكسي عالتليفون، يعني مش كتير صعبة. بس برا المدينة هيدا الشي مش كتير موجود، يعني ما في كتير applications وما في كتير شركات. فعشان هيك إذا كان حدا بده يطلب تاكسي، عادة بيكون بيعرف
شخص بيشتغل على التاكسي وبيدقله، يعني بيتلفن له بيعمل له تليفون وبيقول له مثلًا بكرة الساعة 08:00 أنا بدي روح معك بالتاكسي عالشغل، هيك عادةً نحن بنعمل هون بلبنان. تاني شي هلّأ بدنا نحكي عن الvan يلّي هو الباص، نحن عادةً منقول van هون، الvan المشكلة بالvan إنه الvan بيمشي على الأوتوستراد. شو يعني؟ يعني بيمشي على الطريق الرئيسية. شو يعني؟ يعني مثلًا الvan بيروح من صيدا على بيروت أو من بيروت على طرابلس، فالvan ما بيروح على كل بيت، هو بيروح من مدينة لمدينة، فعشان هيك إذا نحن ما كان عنّا سيارة لازم أول شي ناخد سيرفيس من البيت على الvan وبعدين يعني منروح بالvan عالشغل مثلًا أو على أي محل تاني. وهون بلبنان في شغلة حلوة وغريبة شوي هي إنه لمّا نطلع بالvan أو بالسيرفيس عادةً بيكون معنا ناس، وهيدول الناس يعني عادةً نحن ما منعرفن، بس بلبنان هون الناس كتير بتحب تحكي مع بعضا وبتحب تسأل كتير أسئلة يعني عن أي شي. فعشان هيك نحن لمّا نروح بالvan أو بالسيرفيس ممكن نحكي مع الناس، يعني نتعرّف على ناس جديدة، ممكن نحكي عن إشيا كتير، فهيدا الشي بلبنان موجود بس مش موجود ببلد تاني متل روسيا، فبروسيا عادةً الناس ما بتحكي مع بعضا أبدًا، يعني كتير قليل بالباص، بالقطار، بالvan إنه ما حدا بيحكي مع حدا، كتير كتير قليل. تالت شي أنا بدي أحكي لكن عنّه هو الموتو. هلأ بلبنان بآخر فترة يعني بعد سنة 2019 في كتير ناس اشترت موتو لأنه البنزين صار كتير غالي وكتير أغلى من قبل، والموتو ما بيصرف كتير بنزين، أكيد مش متل السيارة. فعشان هيك في كتير ناس اشترت موتو وصرنا نشوف كتير كتير موتويات بالشارع على الطريق أكتر بكتير من قبل. بس أكيد المشكلة بالموتو إنه يعني ما فينا نروح كل العيلة بالموتو، الموتو عادةً بس لشخص واحد أو ماكسيموم شخصين، حتى كمان إذا كان في شتا وهوا كمان هيدي مشكلة تانية. هلأ بالنسبة لروسيا إذا بدي أحكي لكم شوي عن روسيا وعن النقل بروسيا كيف الناس بتروح وبتجي، فبروسيا في نظام كتير كبير للنقل لكل الناس، لأنه روسيا كتير كبيرة، يعني حتى لو انتو ما كان عندكن سيارة مش مشكلة، لأنه هون في كل شي، في مترو خاصة بالمدن الكبيرة متل موسكو سانت بيترسبرغ، في مترو، في باص، في ترامواي، وكمان في قطار، يعني في كل شي. والنقل هون كتير سهل مش متل بلبنان، كتير سهل وأبدا مش غالي. في كتير ناس عايشين بموسكو وما عندن سيارة وبيروحوا كل يوم من البيت على محطة المترو بالباص وبيروحوا بالمترو عالشغل مثلًا، فكتير سهلة وكتير رخيصة، بس أكيد إذا في سيارة أحسن أو أريح شوي يمكن، لأنه أوقات بالمترو بيكون في كتير عجقة. شو يعني عجقة؟ يعني بيكون في كتير ناس بالمترو، بيكون في كتير أشخاص وما في كتير محلات، هيدي شغلة. وشغلة تانية كمان بالمترو عادةً يعني صوت المترو كتير قوي، يعني في كتير ضجة،
وهون لازم أقول إنه عن جد محطات المترو بروسيا كتير كتير حلوين، خاصة بسانت بيترسبرغ، يعني فيُن كتير أشيا حلوة، فيُن تماثيل وأوقات في تماثيل دهب، والمحطة ممكن تشبه المتحف، فعن جد هيدا الشي كتير حلو. وممكن نحن نلاقي بالمحطات المترو ممكن نشوف ناس عم بيغنوا أو ناس عم يعزفوا على الجيتار مثلا، وفي ناس كتير بتعطيهم مصاري. وبالنسبة للباص بروسيا، يعني هون بروسيا الباص كتير أحلى من الباص بلبنان. وهون في محطات للباص، يعني لازم الناس تنطر الباص بهيدول المحطات، لأنه الباص ما بيوقف إلا آه، جنب المحطات، يعني ما بيوقف على جنب الطريق. كمان بروسيا في شي متل السيرفيس بلبنان، يعني ممكن الناس تروح بالسيرفيس مع ناس تانية، بس هيدا الشي يعني مش كتير موجود، كتير قليل الناس تستعمل السيرفيس أو الكار بولينج. فعادة هون كل واحد بيطلب تاكسي لحاله، يعني بدون حدا تاني بالسيارة. وبس هون يعني بروسيا التاكسي كتير سهل، لأنه في application وكل الناس بتقدر تطلب تاكسي من هيدا الابليكيشن، وكل شي موجود على الابليكيشن. والابليكيشن بتقول انه مثلا قديه بده وقت التاكسي ليوصل، وكل هيدي التفاصيل. يعني إذا جيتوا شي مرة عروسية فيكن تتنقلوا، يعني فيكن تروحوا تجوا بالمترو إذا جيتوا على موسكو، أو بالباص إذا كنتوا بمدينة صغيرة. بس المشكلة هون بروسيا إنه مش كل الناس بتحكي بالإنجليزي، وهون بس بيحكوا بالروسي، كمان كل شي مكتوب باللغة الروسية. أما إذا جيتوا على لبنان فيمكن أحسن شي إنه تستأجروا سيارة، أو إذا بتعرفوا حدا هون بلبنان بيقدر يساعدكن لتقدروا تروحوا من مدينة لمدينة، لأنه التاكسي يعني مش كتير سهل، شوي صعب كمان، وما في كتير باصات. فهيدا الفرق بين لبنان وروسيا. يمكن بروسيا السيارة مش كتير ضرورية أو مش كتير مهمة، ما بعرف، لأنه في كل شي هون. بس بلبنان ما في شي، فأكيد لازم يكون في سيارة بكل بيت. هيدا كان كل شي. خبرونا انتو ببلدكن عندكن مترو، والمترو غالي أو رخيص، ولازم يكون في سيارة أو مش ضروري. اكتبولي بالكومنتس بالعربي، وأنا بشوفكن مرة الجاية ببودكاست جديد. ما تنسوا تعطوني رأيكن. مع السلامة.